السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم في احسن صحة واحسن حال بفضل بذكر الله. الا بذكر الله تطمئن القلوب. دي طبعا التورته اللي انا كنت عاملاها لجومانة في عيد الميلاد. هعملها النهارده معاكم بقى. مكنتش وريتكم بقى، مش كنت عملت معاكم الطريقة خالص. فهنعمل الطريقة النهارده بالتفصيل. نقول كده بسم الله الرحمن الرحيم. المقادير معانا 5 بيضات كبار، ونص كيلو دقيق اسبونج ابيض بالشراء من عند مستلزمات الحلويات، وكيس بيكنج باودر. هاخد منه معلقة، وكيس فانيليا. دقيق الاسبونج بيبقى فيه محسن، يعني فيه بيبقى فيه محسن او بيكنج باودر، ونص كوباية مية من حنفية عادية، وبولة فاضية هحط فيها كل المقادير دي على بعض كلها. مش هضرب حاجة قبل حاجة، لا كلها مع بعض، وهضربها بالمضرب حلو خالص اما تطلع بالشكل الكريمي الجميل جميل قوي ده. طبعا الفرن طبعا مشغلاه اول حاجه من قبل ما ابدا كمان. هحطها في المقاس الوسط في الحله ده، من الحلل اللي بيشيروا ال3 دول. هوريكم المقاس دلوقتي. وكانت دهنه، حاطه ورق زبده في الارضيه ودهناه، وهحطها في الفرن. هنعمل الكريمه بقى. معانا العبوه الكبيره دي كريمه خفق حلويات. هضربها لما تبقى كريمه واحطها في التلاجة. طبعا كنت عاملة الكريمة والسبونج قبلها بيوم، لان السبونج ما ينفعش نشتغل فيه الا لما يبات ليلة. لازم لازم. فتاني يوم بقى بسم الله الرحمن الرحيم، بقول لكم صباح الخير. تاني يوم الصبح، فبعدين بقى طبعا غطيته عشان يكون طري ما ينشفش مني. وهي الحلة هي الوسط. هما بيبقوا 3 كده بالشرم للتورتات. بيبقوا ال3 كده علو بعض، بيبقوا 3 يعني ال3 جوا بعض كده. دي اللي وصل الحلة الوسط اللي فيهم. ودي الكريمة هي لما كنت ضربتها امبارح حطيتها في التلاجة، مسكت شوية، مسكت كمان عن ما كانت هي على 4. الحاجة لما تكون بايتة بتبقى حلوة شوية، تمسك عن كويس يعني، وتدينا قوام حلو. معانا سكينة كده هنفرغ الكيكة من الجناب. هي مش ماسكة ولا حاجة، بس لزيادة التأكيد يعني. طبعا دي ورق الزبدة اهو، لما كنت حاطاه في الاسبونج عشان ما يلزقش في الحلة. حلة ما شاء الله طبعا نضيفة وجميلة اهي. كنت عشان دهنة الورق الزبدة من تحت ومن فوق. هنحشه بقى بالراحة كده عشان ما يطلعش مننا حتت كيكة ولا اي حاجة، عشان نعرف ان نعمل الطبقات متساوية. لازم نولع الفرن قبلها عشان ترفع معانا مرة واحدة وتبقى متساوية. بسم الله الرحمن الرحيم. واحدة واحدة كده ان شاء الله كل حاجة تبقى تمام. طول ما احنا واقفين كده نقول للذكر بتاعنا اللي احنا بنحبه. طبعا احنا الصبح بقى كده فكرنا الصبح لازم نقول بقى الاذكار معانا على طول، اذكار الصباح طبعا كلنا عارفينها. بسم الله. معانا سكينة مشنشرة اهي، بتخلي الكيكة مسوية معايا. احط ايدي كده عشان امشي معاها واحدة واحدة كده، عشان ما تطلعش مني اللي فوق وتبقى رقيقة. دي لازم نعملها. شوف ما شاء الله جميلة جميلة مفرغة وطرية جميلة وحلوة اوي من جوه. دي اول معانا طبق اهي. انا نزلت الفيديو، انا اسفه ان اتاخرت عليكم في نزول الفيديو ده. انا نزلت والله العظيم، والله كان نزلته مرتين قبل كده، بس النت منه النت كل شويه بيقطع. النت ما بيتظبطش، كل ما ينزل النت ما اسجله ومنتجه واعمل له كل حاجه، وما ابص ما نزلش. اجي انزله تاني بقى ابقى مكس، يعني اقول لسه هنزل تاني وكده، فيجي يوم تاني بقى فاقعد بقى يعني. يعني مش عارفه الفيديو ده مكانش ليه مزاج ينزل لكده. ربنا يسترها بقى وينزل المره دي يا رب. ادعوا معايا كده. ده انا بحوش ايه بقى. الطبقه اللي فوق دي بتبقى فيها زفاره وملزقه كده، وحتى ما بتثبتش الكريمه عليها، فبحوشها برميها ما بتعملش بيها اي حاجه. فدي ما شاء الله عملت 4 طبقات اهمني من الكيكه. طلع منها 4 طبقات يعني. هنحطها بقى على الطبق ده عشان نزينها. نحط الاول كده حته كريمه تحت عشان الاسبونج ما يروحش منه ويجي، عشان نعرف نحشيها. انا في الوقت ده بقى نسيت اسقيها، فانا فصلت عشان نسيت. فسقيتها بقى في المكان اللي فاضي، وبعد كده مش هنسى ان شاء الله.
في بسقيها سيرب، شربات يعني، بيبقى عبارة عن نص كوباية سكر وكوباية مية، بسيبهم يغلوا على النار ويبردوا ونسقي بها الكيكة دي دي في اي وقت تسقي بها. انما انا فضلت اللبن، بيديها طراوة وبيطرها كده وجميلة مع الكريمة، فبتبقى جميلة اوي ما تتنسين مع بعض. لبن محلى ما تقلقيش منه في الشتاء، انما في الصيف نقلق منه عشان ايه؟ بيبوظ اللبن، بيبوظ الحاجة بسرعة. نحط بقى زي ما احنا عايزين بقى الكمية احنا عايزينها عادي براحتنا خالص. عملت طبق اهوتي، والطبقة التانية طبعا منسيتش تاني اسقيها برضك، هحط بقى عليها الكريمة، اوزعها كلها كده عشان تبقى كلها كريمة كده لما اجي اقطعها. بوريكم بالتفصيل اهوتي، مع ان انا عارفه ان انتوا اساتذه في كل حاجه، بس دي طريقتي يعني، ان شاء الله يا رب تعجبكم وتبقى سهله. بوريكم ابسط حاجه يعني انا بعمل معاكم ابسط حاجه تمشي مع اي حد. دي ما شاء الله اهوتي الطبقه التالتة. كنت راح اجيب كريمه اهو، بس كنت هنسى برضك، بس الحمد لله ما نسيتش. هسقيها اللبن بتاعنا ده، وبعدين احط عليها الكريمه. انا كده فصلت بقى وعملت مع نفسي الاربع، بقول لكم الاربع ما شاء الله طبقات. وحطيت فوق بقى كريمه اهوتي، واحط في الجناب بقى واقعد اجلسها. التجليس ده باخد وقت بقى عشان اداري كل الكيكه، واشوف المكان الفاضي واشوف المكان الواطي فيها يعني بتتظبط، بتاخد وقت يعني فعلا. هجلسها كلها كده مع نفسي واوريكم شكلها اهوتي، بس اوريكم برضه في مقاطع منها وانا بجلسها. كريم الشانتيه حبيته احسن من كريمة الخفق، لان لما كنت عاملاه في كريمة في الكيكة اللي هي التورتة اللي كنت عاملاها قبل كده معاكم بالشوكولاتة، كان حلو عن كريمة الخفق في حشو التورتات. كنت حبيته عن كريمة الخفق في التورتة. بعد كده ان شاء الله هعمله معاكم على طول بكريم شانتيه. دي طبعا جلستها مع نفسي حلوة اهوتي، ظبطتها، بس لسه في بردك مش حاسه اللي هي مش قوي مش تمام، فبظبط. اي آلة شايفينها او اي حاجة معايا هنا في الفيديو او اي فيديوهات بتتباع طبعا عند مستلزمات الحلويات. هظبطها قوي كده واجلسها حلو، وبعدين احطها في الفريزر تتمسك من فوق. الكريمه دي تشد معايا شويه، مش لدرجه التتليك، تشد بس شويه عشان لما احط عليها الجناش الاخير ما ياخدش بعضه وينزل. يقولي مع السلامه. لا يعني امسكهم مع بعض شويه، يعني هسيبهم نزل الجناش عليها يمسكوا مع بعض ويشدوا مع بعض. دي تبقى ساقعه ودي دافيه، يمسكوا مع بعض. جو الايام دي برد قوي، فعامل عمايله مع كبار وصغار. ربنا يسترها ويعافينا يا رب، وعدها علينا وعليكم وعلى المسلمين جميعا يا رب على خير يا رب. ويهدي لنا عيالنا يا رب، خلوهم لنا ما حرمناش منهم يا رب. ده ما شاء الله ياتي بعد ما حطيتها في الفريزر وطلعتها. حط عليها جناش الشوكولاته دي طبعا التزيين حسب الرغبه، كل واحده كده بتحب في بيتها بقى، حسب الحاجات اللي عندها تحب تزين زي ما هي عايزه، يعني التزيين ده حسب الرغبه. هزين بقى بالصوص الشوكولاته دي والاوريو. في عندي هناك اوريو اهو في البوله اللي هناك دي جنب الورده. صوص الشوكولاته دي عباره عن نص كوبايه كاكاو اسباني خام، وكوبايه لبن، وكوبايه لا 3/4 كوبايه سكر، ونص كوبايه زيت في الخلاط. الزيت بنزل بالتدريج لما نحس القوام اتماسك، بنحطه بقى ناخد منه اللي احنا عايزينه ونحطه في التلاجة. وقت ما بنحط جناش على اي حاجه انت حباها تحطها، بيتحط عليها صوص بالشوكولاته ده. الوردات دي بقى قوليلي معموله ازاي.
طبعا الكريمه كانت خلصت، بس مفيش إلا لما فضل خالص الا حبه صغيرين خالص، فمكانش ينفع يعملوا وردات. اعمل ايه بقى؟ اعمل ايه؟ طبعا الجوز بيقولوا لنا اتصرفوا. عملنا ايه؟ كان عندي في التلاجة علبتين دانت كراميل، حطيتهم، قلت هضربهم، وحطيت عليهم معلقتين قشطه مع اللي باقي من الكريمه، وضربتهم فبقوا بالشكل ده عشان الكراميل اللي خلاهم اصفر. فمشينا الموضوع والدنيا مشت. مش بقول لكم التزيين ده حسب الرغبه، نمشي باللي موجود. وصوص الشوكولاته حطيت في النص كده بقى اهوتي، وزعته بحافه المعلقه، دخلته بين الوردات. والاوريو حطيته بين الوردات وبعض، اداني منظر جميل قوي كده. وحطيت فورماسيل في الاخر كده في التورته. وطبعا بحوش الورق اهوتي، ما شاء الله الدنيا طالعه معايا نظيفه وجميله وتمام ومية مية. عشان كانوا محافظين على المكان حوالينا. في حته الشوكولاته قالت لازم اعكيلك المكان لازم. قلت لها طيب يا ستي ما تزعليش نفسك. ده شكلها. طبعا انا مش قطعتها في الفيديو لان انا قطعها في فيديو عيد الميلاد يعني، اللي حابب يشوف شكلها من جوه. دي شكلها ما شاء الله عن قرب اهي، جميله جميله جميله، طعمها كان روعه. عن قرب يشوف فيديو عيد الميلاد، اللي عايز يشوف شكلها مع الفيديو في تقطيعها من جوه، طبقاتها جميله وحلوه خالص قوي قوي من جوه. يشوفها فيديو عيد الميلاد وهو يشوفها ان شاء الله. معلش يعني ما جبتهولكوش عشان ما حبيتش اطول عليكم اكتر من كده الفيديو، لان انا قلت كفايه عليكم الطريقه، كفايه الطريقه يعني، لان الفيديو هيطول قوي. دلوقتي كده سبتها تهدى لان صوص الشوكولاته ده كان دافي. وعملت بقى على بخار مائي، عملت مكعبين شوكولاته مع معلقه زيت، وسبتهم يفكوا مع بعض يسيبوا. وبعدين حطيتهم في كيس من ده حلواني، وخليت الخرم يعني الحته الفتحه بتاعتها قريبه يعني رفيعه خالص عشان الخط يبقى رفيع يعني كده. في الوقت ده ما كنت بروح واجي بحاول ان الخط يبقى رفيع، كل ما اجي اكتب الاقي ما فيش حاجه بتنزل، فبحاول ارفع المكان اللي انا هنزل منه، يعني المكان بتاعها رفيع يبقى قوي يعني. نزول الشوكولاته. اكتب بقى كل سنه وانت طيبه يا وردة ماما، يا جمانة، يا نور عيني، رب يخليهم يا رب، يا وحدة يا رب. خط بقى كده معلش بقى على قد حالي. منعكش. بسم الله الرحمن الرحيم. كل سنة وانت طيبة. من الجو برد، فالشوكولاتة كانت في ايدي بقى، كانت كل شوية بتمسك، فلازم كنت بخلص بسرعة عشان الكيس بعد ما خلصت لقيته مسك خالص، مكعب الشوكولاته رجع تاني ماسك خالص جامد خالص زي ما كان. طبعا خلصنا الشوكولاته واتفضينا بينها، قصدي التورته روقت لنا دماغي شويه. ومامته وباباها ومامتها ندخل بقى في نورة ماما حبيبه قلبي الهدايا بتاعتها بتاع عيد ميلادها. طبعا انا مرضتش اجيب لها العاب لان الالعاب بتاعتها كبرت بقى على الالعاب، عندها العاب كتير ومرميه هنا وهنا مبتلعبش بيها، فجبت لها حاجه مفيده. لما بتيجي تلعب بتمسك التليفون، ما بتلعبش هي بألعاب خالص، فقلت اجيب حاجه تفيدها. جبت لها بوريكم القلم، انا جايباه مبري، يعني بقول جايباه مبري عشان ما تقعدش تدور على برايه، وجايبه فيه استيكه عشان ما تقعدش تدور على اساتيك يعني، وفرت عليها يعني. جبت لها حاجه تنفعها. هنا في الفيديو ما شاء الله كان العلبتين دول ملانين، بس الفيديو مش عارفه اتمسح منه كتير ليه. ما كملش، بس في نهايه الفيديو هتشوفوا حواليها الحاجه، بقيه الحاجه حواليها. العلبه التانية ما ظهرتش معانا في طلوعها، مع اني كنت مصوراها. فيها توك وفيها عضادات حلوه قوي وفيها سلاسل اهي باينه اهي، بس ما طلعتش معايا، ما جتش معايا خالص في المقطع، مش عارفه راح فين. جمانة قلت لها طلعيش الحلويات مش مهم، الاخر انا جايبها لك كده تفرحي بيها، ما تطلعهاش، وري لحبايبك الحاجات المهمه عشان ما نطولش عليهم. والاخر سيبهم بقى ماما حبيبتي طبعا اللي كان الانسيال اللي فات ده قلب. طبعا البنات بتحب الاكسسوارات والحاجات دي، فانا قلت افرحها. اهوتي دي حلق اهوتي. تحيه والله تحيه.
بيلمع كده، عايزة اعمل زي القماص كده، شكله حلو قوي، عجبها قوي. واللي كان فيه بقى في الشنطة التانية كان فيها برضك مونيكير وفيها حاجات كتير، بس مش عارفة ما ظهرتش، هتبقى في الاخر كده هنلاقيها في جنبها، في اخر فيديو هتلاقيها جنبها افتحي دي كده. الحاجات دي. حتى معاه جنبها برواز الله، في مكتوب الله وفي كلام كده، ما خاتم اللي ظهرش في ايدك دي برضه، كنت صاحبتك مصوراه ما ظهرش. دي الحلقة وشكل الحلقة اهو. عشان عيد ميلاد النهارده. والشنطة دي بردك فيها حاجات تانية بردك ما ظهرتش في الفيديو. دي الختمة دلوقتي ده شوفوها، بتقول مش لك شايفاها. بتقول لنا سلمى ايه حبيبتي، سلمى صاحبتها يعني حبيبتها بتحبها، جايبه لها. والختم طبعا ده هي جبت لي دولية احنا دي. جايبينه لها بقى، جميل قوي على شكل قلب، محمود جايب لك الحاجه. عجبها ثبتي قوي ايدك يا برضه. جمان، ما تقعديش تروحي وانا وتيجي كنت كتير. جايبه لها ساعة على فكره هنشوفها مش هسيب بس كلامنا لابساها لان انت دلوقتي، انا كنت مطلعاها من فظيعه الشنطة بس وبتقعدي مش بتزعق. عارفة هي ما جايش مقطع المقطع وهي طالعة من الشنطة. شكلها حلو، حطيه في العلبه تاني. أمي وطبعا هتيجي الوقت وهي نزل لابساها. ايدك لتحت شويه يا حبيبتي. كانت الساعة دي لابساها فيها، عجبتها قوي قوي قوي. يعني انا جبت لها كذا ساعة كم مرة، بس هي كان نفسها في ده، فين ولما لقينا الشكل ده، شكلها لسه هتتظبط. وده بقى ما اقولكوا قفلها جميل قوي، مغناطيس كده ورقيقة رقيقة قوي. الخواتم هي لبستها، والحاجة جنبها هناك رجلها جنب رجلها اهي، في حاجات باينة منها اهي. دي الحلقة اول لما لبسته، هي لابسة حلق اصلا ده، مثل يا ورد. ودي السلسلة. صوتها بيو. حبيبة قلبي ما شاء الله عليك، الله اكبر. ربنا يخليك يا رب. اهي دي الحاجات اهي جنبها، هي تبقى جميلة، وعضادات ونكير وحاجات حلوة. مع السلامة.